السلام عليكم، شلونكم أصدقاء؟ اليوم شرح جديد عن زيادة متابعين الانستغرام فقط حسابك الوهمي. رابط الموقع بالوصف أو تبحث على قناة التليجرام مصطفى كودة، حلكيها بالوصف. هسه قبل لا نبدأ شرح هذا الموقع نروح على حسابك الانستغرام. كمثال هذا حسابك الانستغرام، تروح على هاي ثلاثة خطوط، تنزل لجوا لحد متابعة الأصدقاء ودعوتهم، تدوس عليها، وراها تمييز للمراجعة، تطفي هذا الزر. هسه نروح معنا للإشعارات. هاي آخر متابع قبل 50 دقيقة. هسه نروح للموقع. هسه هذا واجهية الموقع قدامكم. أول ما تطلع الموقع تدوس على هاي تسجيل، تجيب حسابك الوهمي، هنا ال user وهنا ال password. أسجل بحسابي الوهمي وأجي. بعد ما سجلت بحسابي الوهمي تدوس هنا، هنا سجل وياك. هنا عندك تقدر تترجم الموقع، تترجم الموقع. عندك لايكات، متابعين، مشاهدات. يعني احنا نريد المتابعين، دوس على المتابعين او تختار لايكات بكيفك انت. ما ندوس على المتابعين. هنا يقول لك نفس ما قلت لك انت، طف خيار تمييز المراجعة، طف هذا الخيار. هنا تنزل لجوا، هنا تكتب user حسابك الاساسي، فقط user حسابك. نروح نجيب user الحساب. خلي user هنا الحساب وندوس هنا. ننتظر الموقع. هنا يقول لك هذا حسابك الأساسي. دوس هنا، هندوس ترجمة. نفس الشرح اللي شرحتك إياه ببداية الفيديو. تدوس هنا يبدأ. هنا إذا تريد مو مثل عدد راح يوصل لك، اكتب 245، اكتب فقط 200 أفضل لك، وتدوس يبدأ. ننتظر وصول المتابعين. رابط الموقع في الوصف، قناة التليجرام راح أخليه لكم. نشره هنا محدث. مثل ما تشوفوا شلون وصل المتابعين، كله بالثواني، كله مجاني فقط من حسابك الوهمي. هاي قدامكم بدون أي شيء، وهذا الموقع جاي يرسل. خلينا أنت شرح الفيديو، لا تنسونا بالمتابعة وال like، واكتب user ك بالوصف على مود تفوز ويانا ب 1200 متابع على انستغرام مجاني. مع السلامة.